أن الخيارات أصبحت يعني واضحة وضوح الشمس بالنسبة للناخب الوطني كريستيان غوركيف. نشاهد لقطة أخرى هي نرفزة اللاعب نادي نابولي الإيطالي فوزي غلام في آخر لحظات المباراة في الوقت الميت، يعني ما كاش هناك داعي من أجل القيام بهذا التصرف. قام بضرب الكرة صوب مهاجم المنتخب الغيني في إشارة صريحة وواضحة بأنه العناصر المنتخب الوطني الجزائري كانت متوترة في مباراة ودية لا تسمن ولا تغني من جوع. فوزي. ان شاء الله نشوفوا واش كما يقول لك سيد الرئيس الفيدرالية روراوة وغوركيف واش يقدروا يعملوا كما يقول لك comme décision ياخذوها بالنسبة لفوزي غلام. واش عمل له؟ كان في فريقه في نابولي ولا كان قادر؟ في فوزي غلام. Pose la question, est-ce que يقدر يديرها في نابولي؟ يقدر يديرها في نابولي وين نشوفوا ال championnat تاع الكالتشيو، الضرب كاين les contacts plus sévères على واش صرا. تضرب نتايا لاعب بالكرة وانت لاعب محترف، لو كان دارها محلي غدوه الجرانين كاع يكتبوا.